السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ مزيانين بخير هانيين؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جبتكم معايا لواحد البلاصة زوينة الصراحة، واحد القهوة وسط الطبيعة وسط الغابة الدبلوماسية. هاد الدبلوماسية جات قريبه للمستشفى الجامعي بطنجه. واحد الهدوء، واحد الهواء نقي والمنظر يا سلام، حتى النفسية كترتاح الصراحة. اليوم غادي تعيشوا معايا جولة مختلفة ونكتشفوا هذا الجو مع بعضياتنا. خليكم معايا حتى الاخر، راه كاينه بزاف ديال المفاجآت زوينة بزاف الصراحة، خصوصا هاد القهوة هذه عائلية، بزاف الناس كيرتاحوا فيها، يعني محترمه وجات بين الطبيعة والبحر. صراحة القهوة زوينة الصراحة، خصوصا في الصيف كتكون عامرة ما شاء الله، ما تلقاوش بلاصتكم فيها. المهم خليكم معايا تكتشفوا هاد القهوة في كاينه وفين جات بالضبط. انتم مع الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، وما تنساوناش اخوتي اذا عجبكم الفيديو ال like ديالكم والتعليق الزوين ديالكم. نخليكم مع الفيديو حتى النهاية اخوتي. شوف الطوس، بارك الله. آخر تبارك الله. لا سو تبارك الله، قهوة واعرة هنا. شوفوا تبارك الله، شوفي اش شوفوا تبارك الله، دايرة باقة كبيرة طلعت الفوق. ها تبارك الله الديكورات، تبارك الله. شوفي شوفي المكحلة. دي بلاصة ديال الشوا. ها في الصيف. هي الدخلة ديال القهوة. تبارك الله، حاشاكم الطواليطات. مرحبا بكم في منتزهكم. هادو الكراسة اللي كيتحطوا الصيف هنايا. شوفوا هاد البوابة هادي، تفضلوا معايا نتوما. شوفوا وهادوك خلاص بلاصة الشوايات. هنايا كاينه بزاف. كيكون هنايا الشواد الحوت. ان شاء الله دابا ان شاء الله يصبروا عليا في الصيف نجي نصور لكم الاجواء هنايا. شوفوا هاد الجليسه هادي عاوتاني شحال زوينة هنا، عائلية. شفتوا؟ ها هي جلسه عائلية هنايا. كاينه الكراسة وشوية هنايا، وليداتكم يلعبوا في الامان هنايا في الغابة. وكاين الناس عاوتاني كيجلسوا هنا، يعني كيفرشوا في الارض ويجلسوا اذا جو لقاو كلشي عامر كيفرشوا في الارض وكيجلسوا. ها هي هادي عاوتاني الجلسة زوينة تحت هاد الشجرة. وهذا بير، ها هو دابا مغطي، هذا بير. شوفوا هاد الجليسه هادي وقيلا جوج ناس صغيرة. شوف ولادي مشاو يلعبوا اللعاب. المهم قهوة تبارك الله كبيرة ما شاء الله، يعني راه خصك ساعة ولا اكثر باش تدورها كاملة. انا درت لكم غير بعض مقتطفات. ايه بعض المقتطفات. ها سدرة كتلعب حطيشه. اجي نلعبوا انا وياك ميزان. لا قلت لي انا وياك. يلا يلا طلع. كاينه. ها يلا جلسي. يلا علي. ها الشوايات، شوف دابا كل مثلا كل 3 ولا 4 الكراسة والطبله كاينه شوايه. الطوس تبارك الله موجود هنايا. ندور لكم هنايا عاوتاني، شوفوا ها هي عاوتاني الشوايه هنايا. يعني كما قلت لكم 3 الطابلات ولا 4 حداهم شوايه. خلاص هذا حاشاكم زبال اللي كلا ينظف بلاصتو. شوفوا هاد الديكور شحال زوين. هاي خلاص عاوتاني هنايا الشوايه. هاي رجلي. اللهم لك الحمد، الحمد لله. ايوا خوتي كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، يطلع شوية. ها انتم هنا كيكون الشوا، الشوايه تقلب ما تقلب. هاد الحوته هنا تاهي كتشوف فيكم، وهادو كيصوتوا، هادو بهم كيصوتوا بحال هكا، صوت عليه يطيب. ها هو الطوس. شوفوا يا سلام يا سلام. هانتوما الطوس، الطوس هنا موجود تبارك الله. لا موجود. اخر فوق الشجرة، شتوه؟ شوفوا تبارك الله ما شاء الله قداش الطاوس. راه هانتوما خوتي، راه اخر، راه اخر. نتمنى يبقى واقف. ما شاء الله تبارك الرحمن. دابا داك بحال ديك الفراشة ديالو كان يبان واعر، منظر رائع ياك. غني له، غني له شي، غني له، غني له. يلا زيدي. سيري حدا نصورك. لا زيدي. صافي. مزال قطيطة. شوف هاد القطيطه، قطيطاتي. ها انتم الشويت. الله الله على بلادي. هذه السيتيرنا تاع الماء كيعمرو الماء الشرب. ها هي الماء تاع الشرب. ها هو الربع اللي كيحيدو. حريقة حريقة. دابا خارجين فحالنا، غادي نمشيو فحالنا مرة أخرى إن شاء الله، ونجيو نلقاوها تبارك الله عامرة والشوا والدنيا عامرة، تكون الأجواء زوينة. كما قلت لكم الشتا يلاه طاحت، الشتاء الشتاء. ها انتم لقيتونا دابا خارجين فحالنا. ها هو مطعم، اسم تاع المطعم. كاينه في بحر سيدي ماشي بحر سيدي قاسم واقيلا.